بسم الله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. واش راكم حبيبات قلبي؟ نتمنى يلقاكم الفيديو تاعي بألف خير إن شاء الله. توحشتكم بزاف بزاف بزاف، توحشتكم قد الدنيا خياتي. يا درا ما توحشتوني ولا لا؟ لا ما سقسيتو عليا، ما حوستو عليا، واش بيكم هذا؟ واش قول ما قلتوش المخلوقة هذه وين راحت؟ صراحة أنا وحشتكم حبيبات قلبي. غبت هذا الفترة لأسباب خاصة ومرضية حبيباتي. حكمتني الغدة الدرقية حبيباتي و l'anémie. والله سفريت بزاف بزاف مع الدواء والتغذية والراحة والآخر هكاك، باش شوية شوية بديت نسترجع قوايا وبديت نقدر نتحرك ونقدر نسجل شوية فيديوهات وندير لكم شوية روتينات حبيباتي. رانا تلاقينا في هذا العام الجديد 2024، احنا ما نحتفلوش به لانه عيد نتاع النصارى، واشي هو مادام نأرخوا به وكل شي به. راه واش نقول لكم، نتمنى نفوتوا فيه ايام جميلة مع بعضنا ان شاء الله حبيبات قلبي. واش نقول لكم ثاني، راهو قلبي ضرني بزاف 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 على اخواننا في غزة مساكن، والله غير ميزيريه كبيرة كبيرة، راهم يعانيوا وراهم يسفريو بزاف بزاف. نتمنى ونطلبوا من ربي ان شاء الله ينصرهم، ما عندنا غير الدعاء ندعيو لهم فقط، هذه هي الحاجة الوحيدة اللي نقدروا نديروها. الله غالب، رانا نشوفوا وضرنا قلبنا ونبكي والله المستعان وخلاص، ربي ينصرهم. هذا مكان اقل حاجة نقدروا نديروها هي ان ندعيو لهم، هذا مكان حبيبات قلبي. قلت لكم ولا غير عانيت بزاف مع هذا المرض نتاع الاخر، الغدة الدرقية، وزيد لها من فوق هذا كامل فقر الدم. كي نقول لكم ولا غير بزاف بزاف حبيبات قلبي، بزاف ضرتني. المهم الحمد لله، صعيب الحال اخواتي، كل وحده عندها الغدة الدرقية تتهلا في روحها وتحاول تباعد على الحوايج اللي ياثروا على النفسية نتاعها، تحاول تبدل النمط الغذائي تاعها والنمط الحياتي تاعها، تخرج تحوس، ما تحرمش روحها من اي حاجة تبغيها، لانه الاكثرية الغدة الدرقية تجي من الحالة النفسية اخواتي. وانا فات عليا هذا العام تاع 2023، يعني ما عندي ما نقولكم، كانت عندي مشاكل بزاف بزاف في عده مجالات وعلى عده نواحي، والله غير يعني فوتت غير ربي اللي عالم، وحسبنا الله ونعم الوكيل في كل واحد اذاني. هذا ما نقول، نتوكلوا على ربي ونفوضوا امرنا الى الله وخلاص، الله المستعان حبيبات قلبي. واللي عندها فقر الدم ثاني تحاول تشوف الطعام والأغذية اللي فيها الآخر الحديد بزاف باش تاكل وباش يطلع لها الحديد حبيباتي، لأنه راح تولي في حالة الفشلة، ما تقدري تحكمي حاجة ديريها في يدك، ما تقدري توقفي، ما تقدري تسيقي، ما تقدري تنفضي، ما تقدري تطبخي، تولي بتحسي روحك كسلانة خاملة عجزانة، وهو ما حتى حاجة غير المرض حبيباتي. أي وحدة تحس روحها فشلانة وكسلانة على غير العادة حبيباتي، تروح دير التحاليل، دير les analyses حبيباتي، وتشوف بلاك كاش ما عندها نقص في الحديد ولا فيتامين دي ولا تداوي روحها، لأنه الصحة تاج على رؤوس الأصحاء.